يا ليلة الصقعة والعطرش عندك قاعد بهالبرد يا ولد. عوفني بلكي الله عنا شنو خلاص بموت. وانت عايش زعلان؟ اي والله زعلان وحتى ما تغديت. ليش؟ ماما دزتني اجيب لحم. تخيل ما طبخت اللحم، طبخت كرامتي، سوت مشواري على سوق. ليش؟ لأن جبت الحمى وشوية بيها عظم. ترى هذا التخلف باسم العراق، يدزونك على دجاجة وتجيبها صغيرة. هاي المضحكة ضحكوا عليك، ترى هي الدجاجة إذا صغرت وإذا كبرت تظل دجاجة، يعني إذا كبرت شو يصير لها؟ 4 جناحين، 6 فخاذة. يدزونك على الحمى وتجيب وياها عظوم. يوبو هاي العار ما دبرتها. ترى هذا الشيء من الله سبحانه وتعالى، لا بكيفي ولا بكيف القصاب، يعني الله سبحانه وتعالى مخلي بطل العظم، لعد شي يخلوني شخشبه؟ كيف تبطرون عن النعمة؟ اكلوا وسكتوا، جعلكم تاكلون سم. شنو هالعيشه الخاوسه؟ لا دبش عطل وكرهتون بعيشتي.